بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك، فأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدعتي، وأجب يا رحيم دعوتي، وأقل يا غفور أثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وأثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها، على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه، ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه، ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره، وحمده الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير، ما حاجة بي إليه عظيمة، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وصفحك عن ظلمي، وسترك على قبيح عملي، وعلمك عن كثير جرمي، عندما كان من خطئي وعمدي، أتمني في أن أسألك ما لا أستوجب
الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن ارتعني أتبت بجهلي عليك ولعل الذي ارتعني هو خير لي علمك بعاقبة الأمور فلما مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا رب إنك تدعوني فأبلغك وتتحبب إلي فأتبغض إليك وتتردد إلي فلا أقبل منك مولاي تو منو میخونی من رو برمیگردونم تو با من دوستی میکنی اما من با تو دشمنی میکنم تو با من مهر میورزی من از تو قبول نمیکنم خدا کن لیت تتول غلق فلم یمنعک ذلک من الرحمة لی والإحسان إلی والتفضل علی بجودک و کرمک فرحم عبدک الجاهل پس به بنده نادونت رحم کن خدایا و جد علیه به فضل احسانک انک جواد کریم الحمد لله مالک الملک مجر الفلک مسخر الریاح خالق الاسباح دیان الدین رب العالمین الحمد لله علی علمه بعد علمه والحمد لله علی غفره بعد قدرته والحمد لله على طول اناته في غضبه وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الاسباب ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعضد قهر بعزة الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا عصيه ويعظم النعمة علي فلا أجازي فكم من موهبة هدية قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني
و بهجت مونقت قدرانی فاثنی علی حامدان و اذکره مسبحا الحمد لله الذی لا یمتک حجابه ولا یغلق بابه ولا یرد سائله. شکر خدایی رو که گدا رو از در خونش رد نمی کنه، در خونش هیچ وقت بسته نمیشه. ولا یخیب عاملو، آرزومندی رو ناامید نمی کنه. الحمد لله الذی یؤمن الخائفین و ینجی الصالحین و یرفع المستضعفین و یضع المستکبرین و یهلک ملوکا و یستخلف آخرین. و الحمد لله قاسم الجبارین مبیر الظالمین مدرک الهاربین نکال الظالمین صریخ المستصرخین موضع حاجات الطالبین معتمد المؤمنین. الحمد لله الذی من خشیته ترعد السماء و سکانها و ترجف الارض و امارها و تموج البحار و من یسبح فی غمراتها. الحمد لله الذی هدانا لهذا و ما كنا لنهتدی لولا ان هدانا الله. الحمد لله الذی یخلق ولم یخلق و یرزق ولا یرزق و یطعم ولا یطعم و یمیت الاحیاء و یحیی الموتى و هو حی لا یموت بیده الخیر و هو علی کل شیء قدیر. اللهم صل علی محمد عبدک و رسولک و امینک و صفیک و حبیبک و خیرتک من خلقک و حافظ سرک و مبلغ رسالاتک افضل و احسن و اجمل و اکمل و اذکا و انما و اطیب و اطهر و اسنا و اکثر ما صلیت و بارکت و ترحمت و تهنت و سلمت علی احد من عبادک و انبیاک و رسلک و صفوتک و اهل الكرامت علمک من خلقک. اللهم صل على علی امیر المؤمنین و وصی رسول رب العالمین عبدک و ولیک و اخی رسولک و حجتک علی خلقک و آیتک الکبری و النبأ العظیم و صل علی الصدیقة الطاهرة فاطمة سیدة نساء العالمین و صل علی السبطی الرحمن و امامی الهدى الحسن و الحسین سیدی شباب اهل الجنة و صل علی ائمة المسلمین علی ابن الحسین و محمد ابن علی و جعفر ابن محمد و موسی ابن جعفر و علی ابن موسی و محمد ابن علی و
وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي. وجدك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمن والعدل المنتظر وهفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعل الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبلك. مكن له دينك الذي ارتزيته له أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الأرض مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المن به شعفنا واشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكفر به قلتنا وعزز به ذلتنا واغن به عائلنا واغذ به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به أسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجه به تلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعتنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وأعتنا به فوق رغبتنا. يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إلى الحق. آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا
صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة غددنا وشدة الفتن بنا وتداور الزمان علينا فصل على محمد وآله وإنا على ذلك بفتح منك تعجل وبذر تكشف ونصر تعز وسلطان حق تظهر ورحمة منك تجللنا وعافية منك تلبسنا برحمتك يا أرحم